كنتمنى كلشي يكون بخير في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد اخوان، بلا مقدمه طويله، كيف ما العاده، فيديو جديد، معلومات جديده، motivation جديده، دائما l'entraînement وتقاتل مولاها ربي حاضر هنايا. الاخوان، لقيتوني الاخوان يلاه غادي نفطر. هنايا كاينه في هاد الخبزه، خبزه ديال الزرع، وكاينه مع فوسط منا البيض. المهم الاخوان، كيف ما قريتو في العنوان، اليوم غادي نتحركوا للغابه وغادي نلعبوا حصة ديال الظهر وحصه ديال الصدر في الغابه، يعني ب calisthenics، يعني بتلعب بالوزن ديالك. غن partager معكم الحصة كامله، لحقاش الاخوان البارح ما لعبتش الصدر والبارح ما لعبتش الظهر في la salle، واليوم la salle ساد. قلت منها نصور لكم فيديو ونوريكم كاع التمارين اللي غادي نلعبوا، كيفاش غادي نلعبوهم. المهم، قبل ما نكملوا الفيديو ديالنا، ما تنساش تخلي ديك subscribe الا كنتي باقي ما مشاركش في القناه، وهود على زر الجرس، خلي شي like وشي commentaire. اي فيديو بغيتو نديروه خليوه في les commentaires، ودوزوا الانستغرام اللي نخلي لكم في ال description، في صندوق الوصف، وغن afficher لكم هنايا في la vidéo. هذا ما كان الاخوان. دابا حاليا غير ناخذ الفطور ديالنا، نتسناو واحد الوقيته شويه، ومن بعد غادي نمشيو للغابه وغادي ن partager معاكم كاع التمارين بكاع les techniques اللي غادي نلعبوا، وغير بوزن الجسم ديالك فقط. فيديو واعر، خليكم في الفيديو. المهم الاخوان، دابا ناخذوا ال pre-workout ديالنا. هنايا كاينه قهوة كحله، هيا نوريها لكم. نحاولوا اننا ناخذوها قبل ما نمشيو نتحركوا للغابه، وباش ناخذوا شوية ديال الطاقه، وديك الساعة تنكونوا واجدين باش نتحركوا للغابه، وغنوريكم كاع التمارين اللي غادي نترينيو، وتقاسل ومولاها ربي. les amis، لقيتونا دابا غادي نتحركوا للغابه، واحد الجو واعر هاد الجهة هادي. الاخوان، كيف ما قلنا، غادي نلعبوا تمارين ديال الظهر وحتى تمارين ديال الصدر. ماشي هي صراحة راه ماشي غيكون l'effet بحال لانك كتلعبوا الحصة بوحديتها، او لا كتلعب الصدر في la salle والظهر في la salle، ولكن كونوا هانيين، هاد التمارين اللي غادي نلعبوا في الغابة vraiment ديال بصح انهم عندهم واحد القيمة كبيره، وغير من الشدة ديالهم غيبان لكم ال plan، وكيستهدفوا العضلة بواحد الشكل اللي زوين بزاف. غن partager معكم، غادي نبداو بالظهر وعاد غادي ندوزو للصدر. خليكم معنا، غن partager معكم كلشي. Peace. Here we go، لقد وصلنا. غنديروا اول حاجة دقيقة كرياتين، عكزت ناخذه في الدار، قلت نجي ناخذه حتى لهنايا، ولكن انا نوريكم مفاجاه. بقى واحد scoop، scoop واحد هو اللي بقى. نسخنو ونبداو التمارين ديالنا بلا هضره بزاف. Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. من بعد ما سالينا التسخينات ديالنا، دابا غادي نبداو التمارين، وغادي نبداو بالظهر. غنبداو بالباره هي الاولى، غادي نبداو بالباره هي الاولى. Let's go. No. You're the better one, still can't no انا على المصلحه، و مشكلة دابا شحال هادي ما لعبت ما والو، يعني كنعتمد غير على la salle. شحال ما جيت للغابه، ولكن حسيت نعيط غير. كونوا هاني، اليوم الحرب. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Les amis، ن partager معكم واحد ال pompe، حاسب بها يطلع مفرقع كاع. شو الدرع، راه انايا مورايا الشمس، داكشي ما كيبانش مضبب. غن partager معكم pompe في الاخر، motivation ديال بصح، خليكم معانا. Say I'm غادي نكونوا سالينا الظهر. دابا حاليا غادي ندوزو لل chest، للصدر. Girl, I be put that I guess they'll never learn. Every time I break, it's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty. 'Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty. 'Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Les amis، هنايا نكونوا نسالينا الحصة ديالنا. دابا نوريكم ال pompe، ما تزقلوش الحماق. صراحة انا استهنت بهذه الحصه، قلت راه ماشي، ولكن واحد الاحساس والدمار الشام. عندنا لكم واحد free show هنايا في الغابة ناضي. خصني نشوف شي بلاصة تكون واعرة للتصوير وغادي نبارطاجي معاكم. يو. Les amis، هنايا نكونوا سالينا الحصة ديالنا. واعرة دزت، عامرة motivation. بارطاجيت معكم ال pompe، les exercices، التمارين كانوا واعرين. كل تمرين كيستهدف واحد ال partie في واحد العضله. صراحة كانت واحد حصة اللي واعرة بزاف، عامرة motivation. الاخوان، نتمنى يكون عجبكم الفيديو وتكونوا استفدتوا. الا استفدتوا ما تنساوش انكم تخليو لينا ويوصلنا الدعم ديالكم، راه به باش حنا مكملين. بارطاجيو الفيديو au maximum. الا كنتي باقي ما اشتركتي في القناه، هود دابا دير ديك subscribe، فعل زر الجرس، خلي شي like وشي commentaire. ال commentaire خذ حرية الراي ديالك، علق باي حاجه، شي كلمة زوينة فرحنا، الراي ديالك، شي فيديو باغي نديروه. والاخوان، على قبل اي سؤال او لا استفسار، دوزوا الانستغرام اللي نخلي لكم في ال description، في صندوق الوصف، ونافيشيه لكم هنايا في la vidéo. هذا ما كان الاخوان، قال الا نقول لكم دمتم في رعاية الله، نتلاقاو في فيديو الجاي.